السلام عليكم، مرحبا بالأوفياء الكرام والمشاهدين الكرام. مرحبا بكم في فيديو جديد. والفيديو ديال اليوم ان شاء الله كما قلنا غادي يكون بداية ديال واحد جوج تمارين. دونك غادي نبداو بالتمرين الاول في هذه الحصه هذه ان شاء الله، من بعد ما سيلنا الشابيتر الرابع ديال ديتيرميناسيون دي كو اي دي ريزولتا. دونك غادي نبداو نديرو في التمارين ان شاء الله في هذا الشابيتر هذا باش نفهمو اكثر كيفاش نديتيرمينيو لي كو، كيفاش نديتيرمينيو الريزولتا ديال هاد الكونتابيليتي اناليتيك. دونك على بركة الله نبداو ليكزيرسيس ديالنا. دونك كما كتشوفوا ليكزيرسيس ديالنا هو هذا. قالك لونتربريز سارة pour activité la production et la commercialisation de deux produits P1 et P2. دونك غادي نديرو كدير لا برودكسيون ولا كوميرسياليزاسيون ديال جوج ديال لي برودوي اللي هما P1 و P2 en utilisant la matière M. دونك كتستعمل la matière M باش دير لا برودكسيون P1 و P2. Donc, pour le mois d'octobre, on met à votre disposition les renseignements suivants. Donc, عطاوك هاد المعلومات هادي. شنو هي هاد المعلومات؟ أول معلومة هي لي زاشا ديال M هي 20,000 كيلو ب 19 درهم للكيلو. دونك هادو هما لي زاشا ديال أكتوبر من هاد لا ماتير M هي 20,000 كيلو. بالنسبة لي فري سور هاد لاشا هادي ديال هاد 20,000 كيلو كلفاتهم 120,000 درهم. دونك 120,000 درهم ديال لي فري على هاد لاشا هادي. بالنسبه لا كونسوماسيون ديال هاد لا برودكسيون ولا ديال هاد الشهر هذا، بالنسبه لا كونسوماسيون ديال ام، بالنسبه باش نديرو لا برودكسيون ديال بي 1 كونسومينا 16,000 كيلو، وباش نديرو لا برودكسيون بي 2 كونسومينا 4,000 كيلو، ديما من لا ميم ماتير اللي هي ام. بالنسبه لا مان دوفر اليد العامله باش درنا لا برودكسيون لهاد بي 1 بي 2، بالنسبة للبي 1 كلفتنا 9000 ساعة يعني ب10 دراهم الساعة، وبالنسبة للبي 2 كلفاتهم 6000 ساعة دائما ب10 دراهم الساعة. دونك هادي لا مان دوفر. بالنسبة لا برودكسيون دابا ديال هاد لو موا دأكتوبر، شحال درنا ديال لا برودكسيون بي 1 وشحال درنا ديال لا برودكسيون بي 2؟ بالنسبة للبي 1 درنا لا برودكسيون ديال 2000 يونيتي، وبالنسبة للبي 2 درنا لا برودكسيون ديال 500 يونيتي. دونك هذه هي لا برودكسيون ديال هاد لو موا. دابا لي فري على هاد لي برودكسيون شحال كلفاتهم ديال لي فري في لا برودكسيون ديال بي 1 بي 2؟ بالنسبه لبي 1 كلفاتهم 6000 درهم 60,000 درهم بلوتو، وبالنسبه لبي 2 20,000 درهم. هادو هما لي فري سور لا برودكسيون، ولا نقدروا نقولوا بمعنى اخر هما لي شارج انديريكت ولا لي فري ديال ولا لي شارج ديال لا سيكسيون دو برودكسيون. دابا بالنسبه للفري دو ديستريبيسيون، شحال كلفاتهم؟ دونك كلفاتهم 15 درهم كل يونيتي بعناها من بي 1، يعني كل يونيتي بعناها من بي 1 كلفاتها 15 درهم، وكل يونيتي بعناها من بي 2 كلفات 5 ديال الدرهم. دونك هادو هما لي فري دو ديستريبيسيون. دابا لي فونت ديال اكتوبر شحال بعنا ديال من في اكتوبر من بي 1 و بي 2؟ بالنسبه لبي 1 بعنا 1500 يونيتي بشحال؟ ب 300 درهم لونيتي، وبالنسبه لبي 2 بعنا 400 يونيتي ب 380 درهم لونيتي. دونك دابا لو طرافاي فار ديالنا شنو هو؟ نكالكوليو لو كو داشا، يعني التكلفه ديال الشراء باش شرينا هاد ام، ونكالكوليو لو كو دو برودكسيون ديال بي 1 و لو كو دو برودكسيون ديال بي 2، باش من بعد نجيو نكالكوليو لو كو دو غوفيان ديال لي دو برودوي اللي هما بي 1 و بي 2، باش من بعد نشوفو نديتيرمينيو الريزولتا اناليتيك جلوبال ما بين بي 1 و بي 2، يعني شحال ربحنا ولا خسرنا في بي 1 و بي 2. دونك هذه هي الريزولتا. دونك ندوزو لي ريبونس. نبداو بلا كيسيون الاولى، هي نكالكوليو لو كو داشا ديال ام. بالنسبه لام شحال درنا ديال لي زاشا؟ درنا 20,000 كيلو بشحال؟ ب 19 درهم الكيلو، هي 380,000. لي شارج انديريكت ولا لي فري ولا لي فري دابروفيزيونمون ولا لي فري على هاد لاشا اللي هي لي فري سور اشا، ولا نقدروا نقولوا لي شارج ديال لا سيكسيون ابروفيزيونمون. شحال كانت عندنا؟ هي 120,000 درهم قلنا، حتى عطاونا المونطون، يعني 120,000 درهم بالنسبه لشحال؟ بالنسبه ل 20,000 كيلو. الا جينا نقسمو 120,000 درهم على 20,000 كيلو بحال تقام لنا 6 دراهم لكل كيلو شريناه. دونك لو كو داشا شحال هو؟ التوتال ديال هاد لي مونطون ديال المونطون اللي هو 500,000
مقسوم على 20000 كتعطينا لو كو داشا هو 25 درهم. دونك 25 درهم للكيلو باش تقامت علينا هاد لاشا ديال هاد ام. دابا ندوزو للكو دو برودكسيون. لو كو دو برودكسيون ديال بي 1 و لو كو دو برودكسيون ديال بي 2. كنديرو طابلو واحد، كنديرو هنا بي 1 وكنديرو هنا بي 2. كنجيو لي شارج ديريكت. بعدا قلنا لي شارج ديريكت ديما شنو هي لا ماتيير بروميير و لا مان دوفر. دونك كيما كتشوفوا هنا لو كو داشا ديال ام. بالنسبه للبرودوي 1 شحال كونسومينا في لا برودكسيون ديال بي 1؟ كونسومينا شحال؟ 16000 كيلو. بشحال؟ بالثمن ديال باش تقامت علينا الكيلو اللي حسبنا في الاول من بلو كو داشا. دونك ب 25 درهم 16000 كيلو اللي كونسومينا ب 25000 درهم هي 400000 درهم. بالنسبه للبي 2 كونسومينا شحال؟ 4000 كيلو. دائما بنفس لوكو يونيتي، لوكو يونيتير اللي هو ولا لوكو داشا اللي هو 25 درهم. دونك هي 100000. دابا نجيو لا مان دوفر. لا مان دوفر شحال كونسومينا؟ شحال ديال لا مان دوفر اللي استهلكنا ولا اللي احتاجينا باش نديرو لا برودكسيون ديال بي 1؟ احتاجينا 9000 ساعه. بشحال؟ ب 10 دراهم الساعه هي 90000. وبالنسبه لبي 2 شحال احتاجينا من ساعه؟ احتاجينا 6000 ساعه ب 10 دراهم الساعه هي 60000. دونك دابا هادو لي شارج ديريكت. دابا لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هما لي فري دو برودكسيون. لي فري دو برودكسيون بالنسبه لبي 1 شحال كانت عندنا؟ هي 60000. هادشي كلشي كنجيبوه من المعطيات. وبالنسبه لبي 2 شحال ديال لي فري بحال شحال ديال لي فري دو برودكسيون؟ هي 20000. دونك كنجمعوا التوتال اللي هو هنا 550000 بالنسبه لبي 1. وشحال من اونيتي درنا لها لا برودكسيون؟ شحال من اونيتي برودوينينا اللي درنا لها لا برودكسيون؟ 2000 اونيتي. دونك 550000 مقسومه على 2000 اونيتي اللي درنا اللي فابريكينا. دونك تقامت علينا 275 درهم لكل اونيتي درنا لها لا برودكسيون من بي 1. دونك لو كو دو برودكسيون ديال بي 1 هو 275 درهم لكل اونيتي. بالنسبه لبي 2 كنحطو حتى هي لي فري دو برودكسيون. دونك وكنجمعوا التوتال اللي هي 180000 مقسومه على شحال من اونيتي درنا لها لا برودكسيون من بي 2 هي 500 اونيتي اللي درنا لها لا برودكسيون. دونك بشحال تقام علينا شحال تقامت عندنا كل اونيتي درنا لها برودكسيون من بي 2؟ 360. دونك 360 درهم لكل اونيتي من بي 2 و 275 درهم من كل اونيتي من بي 1. دونك هذا هو لو كو دو برودكسيون ديال بي 1 و بي 2. دابا غادي نمشيو نترمينيو لو كو دو غوفيان، يعني التكلفه الاجماليه باش تقام علينا بي 1 و بي 2. دونك شنو كنحتاجو باش نديترمينيو ديما في الطابلو برودوي بي 1 و بي 2؟ دونك ديما لي شارج ديريكت و لي شارج انديريكت. بالنسبه لي شارج ديريكت هو لو كو دو برودكسيون، يعني بشحال باش تقام عندنا في لا برودكسيون ديالو. دونك حنا هنايا شحال عندنا، شحال اللي غادي نديرو ليها البيع، شحال اللي غادي نبيعو حنا نورمالمون بعنا 1500. دونك خصنا نديرو لو كو دو روفيان ديال 1500 من بي 1 وشحال اللي بعنا من بي 2 400 اونيتي بعنا من بي 2. دونك كنشوفوا بشحال تقامت علينا هاد 1500 من بي 1 وشحال تقامت علينا هاد 400 من بي 2 باش نجيو نديترمينيو الريزولطا ديالهم بطبيعه الحال. حنا غير هادشي اللي بعنا. دونك كما قلنا كنحطوها بلوكو دو برودكسيون ديالها اللي هو 275 هادي بالنسبه لبي 1 وكنحطو وكنديرو 360 بالنسبه لبي 2. هادشي باش تقامت علينا شحال لقينا لو كو دو برودكسيون ديال بي 2. دونك هنايا 412500 وهنا 144000. دابا بالنسبه لي شارج انديريكت اللي هي غتكون لي فري دو ديستريبيسيون. بالنسبه لي فري دو ديستريبيسيون قلنا شحال عندنا بالنسبه للبي 1، يعني كلفتنا 15 درهم كل اونيتي بعناها من بي 1، يعني ها هي 15 درهم من كل اونيتي وحنا شحال بعنا من اونيتي 1500. دونك في 15 درهم هي 22500. دونك التوتال هو 435000 مقسوم على شحال من اونيتي بعنا هي 1500. دونك شحال لو كود غوفيان التكلفه الاجماليه لكل اونيتي من بي 1 هي 290 درهم. دونك هادشي باش تقام علينا كل برودوي كل اونيتي درنا لها لا برودكسيون من بي 1 في لا بروسيسوس ديكسبلوطاسيون كامله من الكود داشا حتى الكود غوفيان. دونك لو كود غوفيان باش تقامت علينا كل اونيتي من بي 1 هي 290 درهم. دونك ما خصناش نبيعوها من قل من 290 درهم لان هذه هو السقف، وهذا الشيء باش تقامت علينا هاد لونيتي ديال بي 1. دونك 290 درهم هو باش تقام علينا. بالنسبه لبي 2 بشحال باش تقام علينا؟ قلنا 5 دراهم كل اونيتي درنا لا بعناها من بي 2 هي التكلفه هي الفري دو ديستريبيسيون.
حنا شحال بعنا 400، دونك 400 في 5 هي 2000، دونك التوتال ديال لي شارج هو 146000 مقسومه على شحال من اونيتي بعنا، 400 اونيتي بعنا، دونك بشحال تقامت علينا هاد بي 2 365 درهم لونيتي. دونك هذا هو لو كود غوفيان بالنسبه لبي 2. دونك كما نشوفوا دابا غنمشيو نديتيرمينيو الريزولتا اناليتيك. غادي نشوفوا بطبيعه الحال البري دو فونت بشحال باش بعنا كل اونيتي. حنا بعنا 1500 من بي 1 بعناها ب 300 درهم، دونك التوتال ديال لي فونت ولا لو شيفر دافير هو 450000. حنا بشحال باش تقامت علينا؟ دونك ديما كنديروا البري دو روفيان، البري دو فونت موان لو كود روفيان باش نشوفوا الريزولتا. دونك حنا بشحال باش تقام علينا؟ تقام علينا ب 290 درهم لكل اونيتي. دونك شحال ربحنا في كل اونيتي؟ ربحنا 10 دراهم في كل اونيتي، 10 دراهم في كل اونيتي، وحنا بعنا 1500 اونيتي، دونك هي 15000 درهم ربحنا في هاد 1500 اونيتي اللي بعنا من بي 1. بالنسبه لبي 2 تقامت علينا 400 اونيتي بشحال؟ ب 152000، هي بليتو بعنا ب 380 درهم لكل اونيتي من بي 2، دونك هي 152000. وحنا بشحال باش تقامت علينا؟ تقامت علينا ب 365 درهم لكل اونيتي بي 2، دونك شحال ربحنا في كل اونيتي؟ 15 درهم ربحنا في كل اونيتي من البرودوي جوج. دونك في 400 دونك شحال ربحنا في البرودوي بي 2؟ 6000 درهم، دونك 6000 درهم ربحنا في بي 2 و 15000 درهم ربحنا في بي 1. دونك شحال التوتال ربحنا؟ 6000 زائد 15000 هي 21000 درهم. هي الريزولتا اناليتيك بالنسبه لي دو برودوي بي 1 بي 2. دونك حتى لهنا لينا ليكزيرسيس الاول ديالنا. في لابروشين سيونس ان شاء الله غادي نديرو ليكزيرسيس نيميرو 2. دونك شكرا على التتبع ديالكم والدعم ديالكم، والسلام عليكم.